فيديو النهارده هعمل فيه حته لحمه من اكتر الحتت المحببه لقلبي. النهارده هعمل فلانك اسمها عند الجزار السره. الفلانك قطعيه رفيعه وما فيهاش دهون ومن اسهل الحتت في تسويتها بسبب رفعها. على بال ما يتعمل لها سيرنج بتكون استوت ولا بتحتاج اندايركت هيت ولا تخش الفرن، وتتعمل على اي شوايه فحم، غاز، كهرباء او على البوتاجاز. اول حاجه هنبتدي بيها اننا نجهز لها التتبيله. مكونات التتبيله: كزبره، بقدونس، توم، ليمون، وبرتقال. نفرم الكزبره والبقدونس بالسكينه فرمه خشنه، ونقطع التوم شرايح رفيعه، ونقطع الليمون والبرتقال. نحط نقطتين زيت ونوزعهم كويس عشان ده اللي هيخلي الملح والفلفل يلزق على اللحم. ونحط فلفل مجروش وملح خشن وندوس عليهم كويس عشان الملح والفلفل يلزقوا فيها، ونعمل نفس الحاجة على الوش التاني. نحط الكزبرة والبقدونس عليها كلها ونزود التوم، ونعصر عليها برتقان ونتأكد البرتقان متوزع كويس على اللحمة، ونعصر الليمون. ومهم جدا اننا نوزع الليمون على اللحمة كلها. هحط اللحمة في كيس زيب لوك كبير او اي كيس، المهم يبقى مقفول كويس اما ندخله التلاجة. هدخل اللحمة في الكيس واعصر عليها بقية البرتقان والليمون، وازود باقي الكزبرة والبقدونس والثوم. هقفل الكيس كويس وادعكها كلها مع بعض وادخلها التلاجة على الاقل 3-4 ساعات، وكل ما قعدت اكتر كل ما كان احسن. كده مولع الشواية وابتدي اشوي عليها. بعد 3 دقايق الوش الاول اتشوح واخد لون، هقلبها على الوش التاني. الوش التاني اخد 3 دقايق وكده بقت جاهزه، وده شكلها. هغطيها بفويل واسيبها تستريح لمده 5 دقايق، ودلوقتي جاهزه على التقطيع. هقطعها شرايح عكس اتجاه الانسجه. أنا بحبها ميديم رير، لو عايز تعملها ميديم سيبها 4 دقايق على كل وش. كده إحنا وصلنا لآخر الفيديو. الفلانك عشان رفيعة تقدر تعملها على أي شواية أو طاسة على البوتاجاز. جربوها وقولوا لي رأيكم. سلام.